الحباب، لاباس عليكم؟ كديروا مع الصحة؟ ان شاء الله تكونوا اموركم على خير. المهم، فيديو جديد، نهار جديد وكذلك. المهم، كاينين حنا دابا في ال week-end، خارجين هنايا من داك البلاصة فين كترد فيه بهذا باطويات صغار على شكل طوموبيله ولا ايوزا ولا unicorn، Einhorn، ولا كي كنقولوا سميتو باقي كيتسمى حصان البحر، بحال هكاك. المهم، كاين انواع كتختاري اللي بغيتي، حتى الاثمنه زعما اللي كتناسب. المهم، دابا حنا هذا ثلاثة ديال الناس تقريبا شي 22 اورو. Magst du hinsitzen? Okay, dann langsam hinsitzen, bitte. So wie ich, Amira. Wasser? Amira, komm. Das ist Wasser für dich. Ja. راجلي هو كيردف. الجو بعدا زويون تاع الخريج، كيمفوج على الخاطر. المهم، أميرة معانا بابا. Bravo, Amira. Das machst du ganz gut, Amira. Ui. Er kann doch nicht Hallo sagen. Hab ich einen Schnabel. Ja. Hallo. Da fährt wieder zurück. Nein. تابعانا. Na, ihr Enten, ihr Gänse. Attacke. Warum ist eine Leiter da hinten? حنا واميره خارجين نهار واحد اخر، دينا واحد البلاصة فيدا فيزا فيها الالعاب تاع الدراري الصغار ديال الموسيقى ونشاطات زوينين. Sind alle so klein. Schau mal, das ist eine Ah, kalt, weiße Bank und eine warm, schwarze Bank. Lang mal hin, was wärmer, was kälter ist. Weiße. Das ist auf die weiße, das mal hinsetzen mit dem Popo. Siehst dich hin? Ja. Jetzt gehen wir Schwarz auf die schwarze Linie. سخون والبيض كيكون بارد. اوه. Eine Amira, eine schwarze. Ja. Die schwarze Farbe geht die ganze Wärme von der Sonnenlicht aufnehmen. Den wir absorbieren, deswegen wird es ganz warm. جاي سخون. Die hellen Steine, Amira, die dicken, die klingen nicht so stark. Lustig, ne? Das wäre ein Xylophon. Halt dich schön fest, ne? المهم، طحنا الحبوب تاع الدقيق وما طحنت انا وبنت، ودابا جمعهم وغيزيد رققهم وغنصاوبو خبيز. المهم، غير بالملحه والماء. Das ist Einfach drauf. Genau, einfach drauf und dann halt gucken, dass es von unten nicht Machen wir auch انتم Wasser? كيطيبوهم تما، شتي فين كتبان لكم العافية لهيه. Mama, brauchen wir auch Wasser? Ja. Und ein bisschen Salz auch. Einfach da rein, so über eine andere. Genau, jetzt einfach da rein. Das ist immer ein bisschen schwierig, das da rein zu transportieren. Holen wir noch ein bisschen Wasser. يعني تجيب لينا الماء. تما فين كيطيبوا، فين كاينين تما الناس. راجلي حادق. Eben So als Triebmittel und natürlich als Würzung so eine Prise Salz. Amir, schau mal, tu mal Prise Salz rein. So eine Prise. Prise, bisschen. Genau, kannst vielleicht auch zwei, weil es relativ viel ist. Je nachdem, wie würzig man es halt auch mag. Und dann nach und nach so Wasser Amira, schau mal, dazugeben. Jetzt nimmst du Wasser. Aber wirklich Wasser dazu geben. Gut aufpassen, weil das total schnell geht, dass der plötzlich matschig ist. Okay. Ne? Amir, nur ein bisschen, nicht viel. Nicht viel. Wenn man das Gefühl hat, dass es. Zu essen. Das dann mit dem Finger oder so? Nee, wirklich dann auch kneten. Kneten, okay, dann die Amira kann das machen. Noch mehr, glaube ich. Ein bisschen noch. Noch ein bisschen Wasser mehr? Noch ein bisschen Wasser. Mehr? Genau, und jetzt würde ich, glaube ich, wirklich schon zum Kneten anfangen. So, Mehr. Jetzt kannst du mit dem Finger kneten. Genau. Und es könnte vielleicht sogar schon reichen, wenn Sie das Gefühl haben, ah, jetzt noch ein bisschen Wasser. Ist es oft auch eine gute Methode, nicht nochmal nachzudenken. So ein bisschen die Hände nass machen, okay. Okay. Ja, mal schön alles zusammen, Amira, genau. Super. Noch ein bisschen Wasser. Ja, nee, noch nicht mehr. Erstmal weiter. Einfach alles schön zusammenkneten, Amira. Mit alles schön auf einen schönen großen Teig machen. Genau. Erstmal geht es nur darum, das zu zerkleinern. Genau. Jetzt legst du mal oben drauf. دوزنا واحد النهار زويون زعما مورا الغدا مع اميره ديك من 2 حتى ل5 دوزنا وقيت زويون. هذا Vue de Wiese ذاك ال Spielplatz زعما فيه بزاف د الحوايج الوليدات اللي يقدروا يديروا انشطه فيها. حتى داك الخبز اللي زعما هذا درنا اللي زعما اميره طيبات. المهم سمعي خصني نهضر بالجهد نهضر بالجهد مع الطوموبيله مفتوحه. حتى داك الخبز اللي صابوخه زعما راه ما فيهش الخميره يا الحباب ولكن عرفتي جا بنين بزاف. Wie bitte? Stark fahren. Stark fahren? Schnell fahren, meinst du? Nicht so schnell fahren. Ah, nicht so schnell fahren, okay. Ich hab das Wasser runter. Alles klar. Meinte das. Wie bitte? Meinte das. Wie bitte? Den Schatz. Den Schatz. Den Stock, ah, stimmt. Den Stock. ثاني الحباب مهم نهار تاني المهم فيديو انا مقسمه وصافي. كاينه في البرطمه غادي نطيب هذا الغداء بما هذه كيكون سهله. يجي هذا راجلي ويطلع الفوق ونتغداو مجموعين. تقولي اسماء شنو مطيبه؟ مصاوبه غير البيتزا. تقولي ايه البيتزا بالعجينه. قلت صراحه ما شريتش العجينه، ما شريت العجينه، شريت العجينه ولكن ماشي انا اللي مصاوباها. خديتها كتكون هذا في supermarché vegan، ما فيها حتى شي حاجه، يعني كتكون واحد العلم بالصفر هكا ورقه خضرين كانت مكتوبه عليها vegan، هي اللي خديت وصافي. خديت sauce tomate غنصوبها بصراحه بمطيشه فلفله بصله وهذا thon وزيتون بالكحل. غادي نجيب دابا جيب غير فرماج يعني موتزاريلا. هانتوما تقدري تستعملي النوع اللي بغيتي، انا مستعمله هذا موتزا. اليوم ان شاء الله غادي عندي الوقت فين نشوف داك الورد اللي بغيت نحط في الباركو داك النبات، ماشي غنزرع شي خضره ولا فاكهه وانما غير زعما سميتو الديكور الوريدات يكون باللون. صافي نشد غير الفرماج هكايا. المهم شوفوا الحباب الا كانت العجينه مصاوبها الراس كتكون احسن من هذيك اللي واجده، ولكن الوقت لا يساعدني، ما كيطعمنيش الوقت. الصباح كيكون عندك شي plan وعندك ما يدار، يعني ما عندكش الوقت. وهذا ملي كنشري العجينه واجده راه هادشي كيوجد في من بعد 15 دقيقه هي البيتزا واجده، وكتدخليها الفران طيب واحد 15 دقيقه 20 دقيقه. فيها الحباب هادشي اللي كاين. دابا شو تقول لي اسماء واش بيتزا وديروا حتى اللحم هذا. شوف البيتزا ده على حساب اليوم واللحم على حساب غدا، غادي ندير ليه العطريه ديالو باش يتشربها مزيان، وغدا ان شاء الله نديرها على قبل الشوا، وغندير شويه د الخرقوم بلدي. مليحه. التحميره. ايوا غادي نزيد شوية ديال القزبر اليابس. الكمون. المهم انا كندير صراحة العطريه يعني ميزاني. وشوية تاع سكينجبير. وهذا غادي ندير الخل باش يشرب ليا هذا اللحم العطريه. والزيت حتى للغدا عاد نزيدها. البزار هو اللي ما درش، تقولي اسماء نسيت البزار حيت قلت لكم راه نسيتو حتى الغدا وغادي غير نزيدو هكا. شفتو راه دايرة اصلا بصله ودرت القزبر والمعدنوس. صافي نخلط هادشي مزيان وندخلو الثلاجة. هذا المهم غادي نغطو بهذا البلاستيك الغذائي، نغطيها وندخلها الثلاجة حتى الغدا ونبدا فيها الشو ان شاء الله. غنشويها على ديك واحد كيف نقولوا شوايه تاع الضو. صافي هانتوما الحين شفتوا كتبان راه دخلت في العطريه مزيان. كي قلت لكم الزهر هو اللي غدا غادي نزيد ان شاء الله. وصافي غندخلها لهاد الثلاجة. كي شفتوا راه وجدت هذا اللحم ديال الشوا، وغادي صراحة ندير غير بطاطا هكا صاينه. خديت هاد الشكل البطاطا غير نغسلها نعطرها وندخلها هذا الفران تشوا. نقدر نقسمها على جوج وصافي ندخلها الفران تشوا. ندير شلاضه مغربية معاها وصافي. والخبز اصلا عندي في الدار مخمار. اللي تلاقينا باش نكمل معكم هذا الفيديو. مهم من اخر فيديو وصلوني تعاليق اللي حابة زعما نجاوب على الاسئلة ديال المتابعين، شادهم الفضول بقاو يعرفوا علاش. المهم جاوني في اخر فيديو علاش كنت هضرت باقي فاش كان داك الموضوع ديال هذا الشقة. قالوا لي اسماء تندير واحد المخدة هكا هكا باش نهضر هذيك مرتاحة. قالوا لي اسماء في التعليق راه قنطي، علاش ما تمشيش تخدمي، علاش ما ديري ال Ausbildung، علاش وعلاش وعلاش. شوف اول حاجة انا راه ما قلتش لكم في فيديو انني قانطه، ما تديوش عليا عرفتي مروحة ماشي مروحة وحتى الحساسية كلشي مجموع. قلت لكم الحباب نطرقوا الموضوع على ديال الخدمة. قالوا لي اسماء راه قنطي وهذا. شوف انا ما قلت لكمش في الفيديو راني قنط، انا ما قنطتش بالمرة. اسماء علاش ما تمشيش تخدمي؟ انا الصراحة انا ما بغيتش نخدم، كون بغيت نخدم من العام الاول ولا من العام الثاني ولا من 3 سنين الاولى من بعد 3 سنين الاولى كان في امكاني نمشي ندير Ausbildung، نمشي ندير شي خدمة ولا شي حاجة. ولكن انا شخصيا كي كنقولوا انا عندي واحد الصورة في الحياة ديالي. انا المهم ما عرفتش فين خليتها معاكم، مع اتصلت بيا اختي هضرنا شوية صافي وما عقلتش فين خليت الموضوع. كي قلت لكم انا هذا الخدمة ما محتاجه، حيت المدام كيقول لي اسماء نوضي خدمي ديري شي Ausbildung شغلي راسك، راه وقيلا قنطه. شوفوا انا راه ما قنطاش كي قلت لكم، ما شادنيش القنط، انا مشغولة اصلا 5 المواعيد عندي في الاسبوع مع اميره ولا 6 على حساب. كي قلت لكم انا ماشي ضد الواحد يخدم ولا يدير ال Ausbildung ولا هذا يدير شي حاجة، يعني كل يدير اللي بغى في حياته. انا كي كنقول ما يمكنش انا نتبع الالمانيات هنايا، يعني هذا لا يعني انا عايشه في المانيا خصني ضروري نخدم، لا. انا جاية من ثقافة مغربية، انا مزيوده وكابره في المغرب وكنفتخر انني مغربية، وبزاف امهات مغربيات مربيات بيت، يعني جالسين في الدار مقابلين وليداتهم رجالاتهم ديورهم. كلشي، يعني ما مكتوبة حتى في شي بلاصة ان الخدمة اجباريه على اي واحد. يعني اكيد الواحد كيبغي يخدم وانما محتاج الفلوس ولا محتاج الخدمة باش يصرف على والديه وهذه وهذه وهذه، حيت كذلك الخدمة ملي كتخدمي راه عندك منها مدخول، يعني باش كتعيشي. انا ما محتاجاش لهاد الخدمة باش نعيش، يعني لا ندير شي حاجة باش زعما نشغل راسي، ولكن قلت لكم انا déjà مشغوله. اميره دابا عندها 5 سنين، يعني شكون غيديها ليا؟ المواعيد ديالها ما يمكنش نعطيها المربيات. انا اش كندير انا؟ يعني نعطيها المربيات وانا ما عندي ما يدار. بالعكس، انا بغيت بنتي تعقل عليا، ديتها هنا، خرجتها هنا، قبلتها، ربيتها، لعبت معاها، شحال من حاجه، يعني حتى تكبر ديك الساعات وتعرف طريقها وكلشي، وديك الساعات نقدر ندير مشروع. انا راه يعني المشروع نقدر نديرو من غدا الا بغيت، ولكن الا درت المشروع ها فين هو الوقت لبنتي؟ ما لقاش الوقت لبنتي. مشيت قريت، مشيت خدمت، ما لقاش الوقت لبنتي. يعني بالنسبة ليا اميره حاليا، يعني حتى تكبر ان شاء الله، هي من الاولويات ديالي وراجلي وعائلتي كامله. و كي قلت لكم هذا كي عايش معنا خو اميره، من خو اميره واحد فيهم، اما الثلاثة الاخرين كل واحد شاد طريقو، ها اللي في بيلسن، ها اللي في برلين، ها اللي كيقرا في نورنبرغ وعايش في بلاصة واحدة اخرى. يعني مستقلين بالذات ديالهم. يعني باقي معنا غير واحد الدري، خو اميره، يعني الصغير في اربعة الدراري. حيت المتابعين قالوا لي اسماء راه واقيلا قنطي ولا عييتي حيت عايشين معاك خوت اميره. شوف، انا ما عنديش مشكل مع خوت بنتي، يعني ولاد راجلي، حيت علاقتنا زوينه، ما كاينش لا حقد لا مشاكل لا حتى شي حاجه. انا من النوع، ماشي غنشكر راسي، انا من النوع الهادئ، انا كنفكر بالعقل وكنستعمل وكذلك العاطفه. انا ماشي من داك النوع باش نحرش راجلي على ولادو، ماشي نبقى نعمر ولا نتعاكس معاهم لا بصفة نهائيه. وعاد خوت اميره تبارك الله الاخلاق والاداب، واخا زعما للاسف الام ديالهم ماتت في واحد الوقت بكري، يعني في 2005، وخا هكاك باهم رباهم على واحد الادب والخلق، واحد التربية تبارك الله زوينة بزاف ما شاء الله. دوك الدراري زعما راه غير العسل، السمن على العسل وحق الله. غير اخر مرة الدراري صيفطوا لي message كنهنئوكم بمناسبة عيد الام. الدري اللي معنا في الدار واحد فيهم صيفط ليا، جا طلع عندي الفوق، كنت في هذا في الفوق في بيتي، وجا دق، عطاني بوسه هنا وهنا وعنقني وعطاني الورد وقال لي كنهنئك بمناسبة عيد الام. عرفتي فرحت لواحد الدرجة ما كتصورش. يعني في هاد الظرف 10 سنين زرعت وحصدت، يعني حصدت، كيكتبوا لك زوين، كيجيبوا لك les cadeaux، كيتفكروك في شي حوايج زوينين، يعني كيديروا des gestes زعما فنين بزاف. يعني ما عنديش مشكل معاهم بصفة نهائيه. حتى كان هذا التساؤل على المتابعين، الحمد لله والشكر لله، علاقتنا مبنية على الاحترام والموده. عرفتي ما كاينش ديك اميره راه خوك من باك، لا، هاد الكلمة ما كنستعملوهاش، ولا راه اسماء راه مرت بانا، لا، كيعيطوا لي اسماء. ما كاينش ديك السم السم ولا ديك شد ليا نقطع عليك، لا، هذه ما دايرهاش، انا ما دايرهاش. ملي جيت جاية وبالقلب الصافي والنية الصافية والنية الحسنى، صافي، هادشي اللي كاين. يعني على حسب كي قلت لكم الخدمه، يعني تقول لي اسماء وخزني وديري وتططا وانت غير كتشري. شوف، انا عزيز عليا نشري الصيكان، الماركات والصبابط والحوايج وداكشي كاع اللي بغيت، بحال الشكل ديال ميمي كنصدق وكل شيء، يعني حتى شي حاجة ما يعني كنبين انا داكشي اللي بغيت، داكشي اللي ما بغيتش نبينو راه ما كنبينوش وما كنهضرش عليه بالتفصيل. وكذلك يعني كل واحد كيدير داكشي اللي مسلكو في الحياة ديالو. يعني كنقول انا ما كنشريش السيكون، ولكن عندي ذهبي، كنشري ذهبي، راجلي دار ليا ذهبي، راه كتشوفوا راه ال diamant والذهب والمجوهرات التخربيق. عندي الذهب الحمد لله. عاد عندي دار في اكادير في سميتي ديالي ساويه زبالة الملايين. الطوموبيلات عندي هنايا ديالي في سميتي. عاد انا حاطه فلوسي واحد القدر المالي كبير بزاف، يعني يفوق الخيال، حاطه وكذلك في الاسهم، يعني كل عام كيتزاد لي داك الربح، ما كنقربش ليهم بصفة نهائيه، هادوك مخلياهم. واحد النهار بنتي ملي تكبر بغاتني شي حاجة نخلصها عليها، اكيد عندها باها. كيخلص لها كلشي. انا مثلا ما كنخلص لبنتي والو، كلشي با كيقول لي داكشي الخلصة ديالك انت، ما تصرفيش على بنتك، هذيك ديالك بوحدك. فلوس اميره راه كاينين والمصروف ديالها كاين بوحدو، يعني انا ما محتاجاش نسميتو. اكيد كنشري من عندي حيت بنتي هذيك، كنمشي وكنتقدا كنهز اكيد من فلوسي حيت ما خاصنيش، الحمد لله. كي قلت لكم داكشي انا ما محتاجاش الخدمه، يعني عندي مدخول الحمد لله اللي اكثر من انني غنمشي نخدم، عندي مدخول كبير اكثر من داك المدخول اللي غنمشي نخدم شي خدمة نضرب عليها تماره، عندي داك المدخول كبر منه بزاف. كي قلت لكم هذا داك الفلوس اللي حاطه في الاسهم كل عام كيتزيد الربح، كل عام راه تبارك الله عندي واحد المقدار خيالي في دوك الاسهم. قدرت الفلوس تبارك الله. كي قلت لكم شنو اخر، كي قلت لكم يعني كنخبي واحد النهار بحال دابا العمر تقادا، بنتي غتلقى ما تورث مني الدار في اكادير، عندي فلوسي في الاسهم غتديهم بنتي، اكيد الزوج وكذلك كيدي واحد النسبه، ولكن عند بنتي حتى كذلك داخله معايا، داكشي كيتقسم بالعدل. المهم حنا كنقولوا في حالات يعني ما تقولش راه كاين غير با هو اللي كيعطيني، لا كاينه حتى ماما مخلي ليا ودايره ليا وفاعله ليا وتركه ليا. يعني صافي حيت كيقول لي كتشري وما جمعاش، راه ما كنقولش كلشي عندي، اللي كنقولوا اللي تحرق ما يتم، والحمد لله والشكر لله على نعمه. كنقول تبارك الله وما شاء الله، والله يسهل على الجميع اللي بيخدم، الله يسهل عليه، الله يزيدهم الرزق في الرزق، والله يعطيهم اكثر مني، والله يفرحهم في حياتهم. يعني الا بغيت نشغل في راسي، بغيت ندير مشروع، راه نقدر نديرو من غدا، ولكن انا عارفه الا مشيت درت داك المشروع ما غنعطيش الوقت لبنتي داك الوقت الكافي، خصوصا في هاد العمر 5 سنين 6 سنين، دار واحد العمر كيقلبوا على الحنان ديال الام، الاهتمام ديال الوالدين، تعقل عليا انا وباباها. يعني تخيلوا ان نكون خدامه وبا خدام والبنت ما كتلقاش الوالدين في الدار، يعني ما عرفتش انا ما كتعطينيش خاطري نمشي نخدم ونخلي بنتي يقبلها لي شي حد اخر. وعاد انا والدي ما كاينينش هنا، يعني والدي ما عايشينش هنا، وتي لا غنجيبهم ما يبغيوش يعيشوا لي هنايا، جبتهم هنايا وقال لك الا نجيو نشوفوك، ولكن باش نعيشوا هنا راه ما يمكنش. حيت هنا الالمانيين ماشي بحال المغرب، المغاربة تدوري عند جارتك تهضري معاها وشحال من حاجة، يعني هادشي اللي كاين في هذا الموضوع. احبابي علاش ما بغيتش نخدم؟ انا الصراحة هكا، صراحة انا ما بغيتش نخدم، انا عندي فكرة انني ما بغيتش نخدم، انا قانعاني ومرتاحه وفرحانه بزاف انني مربيه بيت، مهتمة بالزوج ديالي وبنتي وخوت بنتي، داري وكل شيء، بوالديا وعائلتي مهليه فيهم، يعني عايشه ومعيشه الحمد لله. يعني انا مرتاحة كيف ما انايا الصراحة، وكل واحد يدير داكشي فاش كيرتاح، فاش داكشي اللي كيبغي وكيحب، صافي هادشي اللي كاين احبابي. المهم الحباب ما بغيتش نزيد نطول عليكم، يعني كنشكركم كذلك على التعاليق ديالكم، وكنحترم الاراء ديالكم، يعني انا ماشي ضد، يعني كل واحد كيدير داكشي اللي بغا في حياته. انا كي قلت لكم انا هكا الحمد لله مرتاحة في حياتي، ما بغيتش نخدم، يعني قدرت ندوز واحد المدة بما انت كبير وندير مشروع قدو قداش داكشي اللي بغيت انايا ان شاء الله الا قالها الله. صافي هادشي اللي كاين احبابي. المهم غادي نقطع معكم حيت صاحبتي جاية عندي، بغيت هذا نوريها هنايا هذا البارتما، قلت لها شنو عاودت لي، حيت هي صاحبتي نروح كنتعاودوا كنتهضروا. صافي هادشي اللي كاين احبابي، كنتمنى يكون الفيديو نال اعجابكم، ما يكونش ثقل عليكم ويكون خفيف ظريف. صافي كنتمنى لكم نهار مبروك او امسية سعيدة. المهم في الفيديو ان شاء الله يلقاكم في حاله جيدة ان شاء الله. خليت لكم راحة البال، مع السلامة.